العملية سهلة بس الله يعينك على العوار. راح نعطيك مسكنات ألم بس الله يعينك على العوار، أسبوع إجازة وتريح بالبيت لأنه ألم. في العملية الحالية الموضوع اختلف، يعني المريض هذا طلع، يعني احنا سوينا العملية خلصنا الساعة مثلا 11 الظهر، الساعة 4 هو طالع بيتهم، يقدر ياكل يقدر يبلع، ما قلنا ما في ألم بس محتمل. الألم جدا بسيط. ممتاز. على بنادول بس يقدر ان المريض يكون يعني. هل تعطونا غرغرة انه يغرغر في المنطقة نفسها؟ ولا ما شيء. يحتاج. طبعا هذا المريض يحتاج ان نشيل اللوز لان اللوز كبار. اغلب المرضى ما يشكون من مشكلة باللوز، مشكلة بسقف الحلج فقط. يكون فتصير العملية جدا ابسط. نوضح احنا هني مشكلة الجيوب الأنفية، انزين، وشلون ترابط ببعضها. عندنا هني في الوسط، انزين، اللي هو الحاجز الأنفي. انزين، الحاجز الأنفي يفصل لنا الناحية اليمين عن الناحية اليسار، وبعدين تجينا الجيوب الأنفية اللي تحت العين واللي فوق العين. زين. نعم. واتي الجيوب الأنفية اللي في منتصف الأنف اللي في المنطقة هذه. زين. فاحنا عندنا انحراف الحاجز يسبب لنا مشكلة كبيرة، يعني إذا انحرف الحاجز في المنطقة هذه يسبب تسكير الجيب الأنفي هذا، أو انحرف في المنطقة العلوية يسبب لنا تسكير الجيب الأنفي اللي فوق العلوي اللي أعلى منه. فانحراف الحاجز يعني يسبب لنا مشاكل كبيرة. زين. غير كذي تضخم القرينات، يعني عندنا القرينة اللي هني، زين، هذه أو الثانية، تضخم القرينات نفس الشيء يسبب لنا تسكير في الجيوب الأنفية. دكتور محمد، نحب نشكرك على تواجدك اليوم معنا بالاستوديو والمعلومات الوافية اللي أعطيتها حق مشاهدينا المتصلين كلهم، والمواعيد اللي وهقتك فيها. يعطيك ألف عافية ونتمنى لك التوفيق إن شاء الله، وإن شاء الله النجاح منها وللأعلى. يعطيك ألف عافية. يعني هذا صراحة يسعدنا، وإحنا يعني بأي وقت إن نساعد إخواننا المشاهدين، أو كانوا سواء كانوا مرضى أو يعني معلومات عامة للمشاهدين في أي وقت.